نتمنى ان شاء الله يا ربي يسرحوه، يخفوا عليه. انا كون جيت مسؤول ولا جيت عندي غير هكا شوية مسؤوليه، اخويا زطشي نخرجه وندير معاه des procédures ونطقه، نقلع له في العام 10 ملاير ولا 5 ملاير ولا، ونعاود نحيي له اكاديمية تاعه، parce que صفاو معاه الحساب نيشان. هو مس في الحبس، الاكاديمية تاعه طيحوها deuxième division، c'est-à-dire تصفية حسابات نيشان. والله ça se fait pas، مش كيما هكا. وما تنجمش ما تعيا تكون تعيا تحفر للناس وتخطط للناس وتدمر في الناس وتدور عليهم الناس، بصح يجي النهار اللي زرعته غادي تنتجه. كيما الاتحادية تاع دروك، الا انتم كنتو ديروا في الخير، كنتو تمشوا نيشان، ما تخافوش، ما تخافوش من الشعب، واجه الشعب، parce que ما غادي يصرى لك والو. صادي وكاع الاتحادية اللي معاه وكاع اللي راهم يساندو فيه، الا كان انت كنت تمشى نيشان يا صديق، قسما بالله ما تصرى لك حاجة الا كنت تمشى نيشان. بصح الا كنت انت كنت تحفر للناس، كنت تخطط للناس، وكنت تعطي لوحدين، كاين اللي حيوان كاع ما كانش عندها poste تا poste، وكاين اللي يشتاق الطيارة avantage تاعو، وكاين اللي مشتاق في بلاطو يقطع ويتقطع فيه تعطيه الدراهم، ورشويتو ودمرتو الناس، اقسم بالله غادي تخلصوها غالية. ماشي انا يا في الدين تاعنا كاينه: من حفر حفرة لاخيه سوط فيها. ما تكذبش عليك خويا. وفيما يخص المباراة تاع اليوم، فرنسا مع المغرب، قعدوا تفرجوا مباراة normale، كل واحد يلها في روحه. message كاع ليكم خوتي، تفرجوا مباراة normale، كل واحد لها فيها، ما تسبوا، ما ديروا des vidéos، ما تخرجوا تحرقوا اعلام، ما ديروا حاجة مش مليحه. كل واحد يلها في روحه. الا بيتو ربي، كل واحد لها في روحه. الا بيت نقول لك نعايرك هاد الصورة ماشي مليحة وانا نقول لك عاير فرنسا ولا عاير مروك، هذه انا ماشي من طبيعتي خويا. كل واحد يلها في روحه. تفرج partie، اقعد في داركم ورقد، كملت الهضرة. الاتحادية تاعنا ماذا بكم المسؤولين، كاين رجال البلاد، كاين مسؤولين، كاين دولة، كاين جيش، كاين حومه الوطن، الله يحفظ لنا بلادنا، يدخلوا ويعطونا مبررات، يقولوا لنا سيدي هذا على زدتو في ال contrat، ويقولوا لنا سيدي هذا علاش كي بقات. باغي نسقسيك، مرحبا. يقولوا لنا سيدي هذا كيفاش كي بقات سيمانه زدتو في contrat، وما كاش مشكل خويا، وما كاش مشكل. حنا ما عندناش problème مع حتى واحد، باش تفهم. حنا ما عندنا problème مع التسيير. حنا كي تربح نغنوا عليك، كي تخسر ننتقدوك، mais ننتقدوك انتقاد بناء. حنا ماشي جايين نصفوا حسابات. انا supporter تاع راسي، تاع وحدي. راو كنت supporter زاتشي، كنت supporter عمارة، كنت supporter زفزاف، كنت supporter وصادي راني supporter. راحوا كاع وقعدنا حنا supporter. بصح نتوما تجوا على صوالحكم وتروحوا على صوالحكم. شكي غاية كي يكون عندك الضمير مليح دير live وتضحك، بصح نتوما راه تافت لكم كاع، اللي contre ليه واللي معاه. انا ما عندي كاع، الله ينعكم، ما عندي ما ندير بكم. حرية لزاتشي، ان شاء الله يا ربي يطرحوا طيقوا ان شاء الله. ان شاء الله الدولة تعرف، الدولة ان شاء الله يديروا معاه des procédures، وان شاء الله يصفوا معاه بطريقة اللي كاينه، parce que تاني اكاديمية كانت تمد للمنتخب وكانت تدير وكانت تدير، فهمت خويا؟